دغيا خرجتي وتعطلتي. صباح الخير، صباح النور. غادي ننزل من بعد لانه البارح كنت على اساس نحط لكم فيديو ولكن ما بغاش ينزل ليا، فنعست وخليته. فاليوم اثنين، فما عندناش هنا رمضان. هنا في ماليزيا رمضان كاين حتى غدا اللي هو 12، باش غير ما يجيش شي تعاليق رمضان وهذا. المهم في ماليزيا عندهم حتى الغدا الثلاث، غدا ان شاء الله نبداو الصيام، وغدا يعني غنصوم هنا في ماليزيا، ما غنمشي حتى ورا الفطور ان شاء الله. المهم نخلي القهوة ديالي تبرد وندخل الحمام باش نوجد راسي. ما غنبينش لكم راسي لانني لابسه اختي الناس اللبس ديال الناس، فما في ما يبدل باش نصور لكم، ف حتى نوجد ونصور لكم. OK يلا. هذا جديد، شوفوا عاد تضحكوا عليا. المهم عرفتوا تخيلوا، المهم حيدت l'uniforme ديالي، لقيتوني وصلت للغرفة. واهم حاجة اختي عرفتي لقيتها مجموعة، لان اصلا ملي كنت ناعسه الصباح كنت حاطه هذيك عدم الازعاج، فما جاوش في الصباح. فقبل ما نمشي الرحلة قلت لهم جمعوا لي الغرفة ديالي، عارفه اختي غادي نجي. صراحة ما كانش مرونة هاد الناموسيه، راه كانت خاوية هذيك اللي كانت مرونة، ولكن قلت اختي منين نجي نصور تكون الدنيا مقاده. المهم جمعوا ليا ومحطوا ليا فاط جديد، خصني ندوش لانه كيف ما عارفين الصاد كاين هنايا، ف غادي نبقى نمسح. بصراحة الميك اب شوفوا ما دايرهش الميك اب، دايرة غير concealer وماسكارا، فخصني ضروري نمسح الميك اب. غادي نعس دابا شوية لانه vraiment البارح ما نعسش مزيان. ما نعسش، المهم كان عندي كنت اختي كنفكر فما نعسش، وخصني نفيق مع 5 ديال الصباح باش نتسحر. حنا عندنا المهم انا هذا الفيديو ما عرفتش امتى غادي يتحط، ولكن اليوم ما صمناش، اليوم اثنين اللي هو تاريخ 11. فسولتهم بالنسبة، نتوما عارفين ماليزيا دولة مسلمة، يعني عندهم نسبه كبيرة ديال المسلمين، طبعا عندهم ديانات اخرى ولكن اغلبيتهم مسلمين. المهم ف شنو كنت كنقول لكم، عرفتوا انا راه بالفرحه، عرفتوا فرحانة بالفرحه ما عرفتش نهضر. المهم مشيت اليوم كيف ما قلت لكم، كانت عندي اليوم الرحلة اللي هي من بينانغ لانكاوي، اللي هي جزيرة. المهم لانكاوي جزيرة بحال شكل المالديف، حتى هي جزيرة ديال ال honeymoon ديال العشاق، جزيرة اللي هي زوينة ولكن للاسف الشديد ما كنجلسوش فيها. شوفوا هي الرحلة من بينانغ لانكاوي ديال واعرة ديال honeymoon، ان شاء الله نمشي ليها هكذا مسافر. فهي من بينانغ لانكاوي 20 دقيقة الطيارة، يعني غير تنطلعوا تنزلوا. فالرحله اللي تتجي من دبي لبينانغ وكتكمل لانكاوي. غير حنا شنو كنديروا، حنا كيهبطوا crew في بينانغ، وال crew اللي جاو في بينانغ البارح هما اللي تيمشيو. بحال دابا انا البارح راه جيت البارح لبينانغ، اليوم خدينا الطيارة من عند ال crew اللي جاي من دبي، خديناها من عندهم وهما هبطوا هنا في بينانغ. وحنا مشينا للانكاوي ورجعنا. نفس الشيء هما غادي يديروا غدا، وغدا حنا غادي نمشيو ناخذ، المهم غدا عاوتاني غادي نمشيو ناخذوا الرحلة اللي من بينانغ لدبي. يعني هكذا، لانه الرحلة من دبي لبينانغ راه تقريبا 6 سوايع ونص، مني غنرجعو غتكون 7 السوايع، 7 السوايع شي حاجه. داكشي فما غير هو جلسنا حنا on ground تما في بينانغ 3 السوايع، يعني مشينا هزينا مسافرين وجلسنا في المطار 3 السوايع، وعاد كملنا، عاد رجعنا لبينانغ. المهم بلاتي نرجع لكم ليها ونكمل لكم. المهم تقولي اختي حليمة علاش فرحانه؟ انا البارح تخيلوا راه ما نعس، كنت ماشي هز الهم، انا هز الهم راه دابا تقريبا شي، المهم من امتى طلعت الفيزا لماما؟ طلعت ليها في، المهم صايبتها لي انا في 27 فبراير، 27. وتخيلوا ان من ديك النهار والطياره عامره، كل نهار تنشوف تنقول لا مستحيل، تنشوف تنقول لا مستحيل، عاد دابا تمشي ما غاديش يهزوها، مستحيل. بعدا ال economy overbooked، هذا ال business وال first كيكونوا فيهم بلايص. فالبارح، يعني اليوم، كشفت ان راه كاين يقدروا يهزوها. المهم قلت لها ماما شوفي سيري وجربي، هزوك هي هذيك، ما هزوكش رجعي. وانتم عارفين، عرفتوا داك الاحساس اللي فاش قلت لماما راه يقدروا ما يهزوكش، لانه vraiment vraiment ما عرفت واش لانه الناس غادي العمره، ما عرفتش المغرب كاملة جاية الامارات، ما فهمت. المهم عرفتوا الطيارات، تخيلوا راه دابا تقريبا شي سيمانه وما كيهزوش staff، يعني staff تيرجعوهم. فكنت خايفه، والمهم هاز الهم. البارح ما نعست ما شفتو، وقبل منك كنت كل نهار تنحلم ماما راه مشات ورجعها، ماما راه مشات ورجعها. فما بغيتش لها الصراحه، ولكن صافي قلت لها، هضرت معاها، قلت لها ماما شوفي لا بقيتنا بحال هكذا راه ما غتسموهم، سيري جربي. عرفتي تندعي معاها وتنقول لصحاباتي يدعوا معاها، خواتاتي، عرفتي كنا تندعيوها يهزوها ما يعذبوهاش. عرفتي غتمشي من عين عوده تمشي لكازا عاوتاني ما يهزوش، تعاود ترجع، ف vraiment تسخسيخه، خصوصا يعني ماما ما بغيتش لا تسخسيخه. ولكن الحمد لله، الحمد لله هزوها. وهي خويا الله دابا هضرت معاهم. عرفتوا تخيلوا انا جيت l'hôtel باغي غير امتى يكون عندي الويفي باش نهضر معاهم. وتخيلوا في المطار في لانكاوي طلبت ال ground staff اللي خدام تما، قلت لي عافاك جيب لي ال SIM card. مع الصراحة كنت باغا نشريها البارح، ولكن كنت عارفه ملي كنكونوا حنا جايين يعني team، جايين مجموعه، وغنقول لهم لا استناوني غادي نمشي نشري ال SIM card، وال SIM card خصهم يبقاو تعطيهم passeport، يبقاو يعمروا، عاد الزحام في المطار، فما بغيتش نعطلهم، خصوصا كي كتكوني جاية عيانه ويبقاو هما الطاقم كامل يبقاو يتسناو فيك نتيا. فما بغيتش اليوم، فصبرت مشيت للمول، بغيت ناخذها من المول، مع اني البارح ديت معايا ال passeport، بغيت ناخذها من المول ما لقيتش. فبقاو تيقولوا لي سيري هنا سيري هنا. المول الصراحة ما شاء الله كبير، فصافي بقيت كندور في الخط العيد. دابا رجعت، ومني عطيت ال ground staff انا يجيب لي ال SIM card ما عطاوهاش لي، لانه خاصها ال passeport، وانا الصراحة ما نقدرش نعطيها ال passeport، ما نقدرش انا ندخل نمشي، لانه راه هو خاصك تخرجي في ال arrival، فانا ما غاديش نخرج لانني ما غاداش لانكاوي. فمشات مسكينه حاولت بغات تجيبها ليا في سميتها هي، ولكن ما بغاوش. سولوها قالوا ليها لمن؟ قالت لهم ال cabin crew، قالوا ليها لا خاصنا ال passeport ديالها باش تسجل، فما خديتهاش. عرفتي هبطت في المطار، سبحان الله العظيم ديك الويفي مبغاش تخدم ليا. فجيت l'hôtel لقيت خويا ما كاتب لي، وانا نقول ناري ما ردوش عليا، ما قالوش ليا واش عطا ما عطاش. المهم هضرت معاه قال لي راه عاد دابا خدينا boarding pass، حنا غادي l'immigration. المهم الحمد لله انا فرحانة بزاف. فالمهم للاسف الشديد ما غنتلقاش ليهم لانني انا في ماليزيا، وانا ما غنمشيش حتى غدا في الليل، يعني غنوصل بعد غدا وهما غادي يوصلوا اليوم في الليل. دابا راه المهم هنايا 9 ديال العشيه، 10 دابا، 10 يعني دابا 6 عندهم في الامارات، فغادي يوصلوا مع 1:30 ديال الصباح وما غاديش تلقى لهم انا، غادي تلقى لهم مونيا اختي وراجلها. ام خليفة كانت باغا تمشي، ولكن صافي قالت لها مونيا بلا ما تعذبي، خصوصا انا الدراري قارين غدا وهذا. فمونيا اختي غتمشي تلقى لهم، وانا ان شاء الله حتى بعد غدا عاد غادي نشوفهم. هادشي كنت متحمسة انني ندير داك اللقاء في المطار، ولكن ماشي مشكلة اختي، هذه هي الخدمه، هذه هي الخدمه. المهم اهم حاجة انهم هزوهم. فالمهم الا صوروا لي شي حاجة راه غادي نحطها لكم، انا نحط لكم ضروري نحط لكم، وان شاء الله نشوفهم. انا فرحانة فرحانة بزاف لان ماما غدوز معنا رمضان، واخا ما غادي يكونش ديما معاها، ولكن على الاقل ملي غنكون في الامارات غادي ندوز معاها رمضان، وان شاء الله ان شاء الله. اخيرا ماما بغات تجي، لانه شوفوا شحال هادي انا كنت كنقول ماما نصايب لك فيزا، كانت ما كتبغيش. كان ملي كيطلع ليها الدم من با من خوتي كتعيط لي كتقول لي حاليا ما صايبي فيزا، قلت لي كتبدل الراي ديالها. هاد المرة عرفتي غير هضرت معايا قالت لي بغيت نجي نقضي معاكم رمضان. ديك الساعه عيطت لام خليفه، قلت لها ماما باغا تجي، قلت لها صافي غادي نزرب عليها. هضرت مع خويا صيفط لي ال passeport ديالها، هذا دغيا زربت عليهم. فالمهم جاية هي خويا، و للاسف شديد با وخوتي غادي يديو خويا، با وخويا ما اختي وخويا الاخر مع هي مع راجلها ومع مراته، و ف غادي يدوزو رمضان بوحديتهم. ماشي مشكله، صافي هما شبعانين منا اختي، خلينا حنا نشبعوا منا. فغادي دوز معنا ان شاء الله رمضان. المهم غادي نحاول نحط لكم هكذا لقطات ديال ملي غتوصل ماما. ماما راه جالسة كتحط في الانستغرام وجالسه كتصور فرحانة السيده. انا راه كانت غتهضر دابا مع اختي دنيا، قالت لي راه ماما راه كانت خايفه، كانت كتقول ليها نقدر نمشي وما رجعتش. انا قلت لها عادي واخا مشيتيش ليا ما رجعتيش، رجعي غدا حاولي. الصراحة شنو كنت باغا ندير، قلت لها مشات جوج مرات وما هزوهاش، غادي نقول لها تمشي لتركيا. وكنت انا عندي 5 ايام off من ورا هاد الرحلة ان شاء الله، عندي موراها الكويت، بعدا عندي 5 ايام off. فشنو كنت غادي ندير؟ كنت غادي نقول خويا نحجز ليهم لتركيا، وغادي نقول غادي نحجز اوتيل تما نجلسوا يومين في تركيا ونعاود نرجع انا وياهم. كنت باغا الصراحة ندير هاد القضية هادي، قلت غادي نمشيو لتركيا نجلسوا يومين هكذا نرتاحوا فيها، ومن بعد نجيو انا وياهم بلا ما نبقى نطاوله هي قصيره. وكاين شي طيران اخرين الصراحة اللي بزاف، ولكن ماما مسكينه ماشي ديال انا ترانزيت، تبقى ترانزيت وهذا وما يعني معيانه مريضه، فمبغيتش ليها. ولكن قلت الا مشات لتركيا غادي نتلاقى معها انا تما ونجلسوا نرتاحوا تما، نجلسوا هكذا وفنا في تفوج. واخا ماما كنقولها ترك، ماما كنقولها تركيا كتقول لي التفرقيع. قلت صافي غنقول للريضه خويا ما تقولش لها فين غادي، نقولها نتلاقاو في شي دولة ونتلاقى انا وياه. ولكن الحمد لله الحمد لله ما خيبنيش ربي. المهم الى هذا الى صورات غنحط لكم، وان شاء الله يكون فيديو نتلاقى معاها ان شاء الله نرجع لدبي فرحانه. صافي هادشي اللي كاين. المهم دابا انا غادي نسد لكم هذا الفيديو هنايا. ان شاء الله غدا عندي، المهم كما قلت لكم غدا غادي نصومو هنا، فغادي نفيق مع 5 ديال الصباح. عندهم دايرين البوفي ديال اللي غادي يصوموا من 5 الصباح حتى 6. الاذان ديال الفجر هنايا مع 6:25، فغادي نفيق مع 5، 5:15. المهم نحاول نمشي هكذا نتسحر، وغادي نحاول نرجع نصلي وننعس حتى لديك 9. من بعد غادي نخرجوا، خصني ضروري نخرج واخا صايمه. غادي نخرجوا نمشيو لل city center، نمشيو بزاف البلايص حاطينهم في ال programme ديالنا، وعندنا الرحلة ديالنا في الليل. وغادي نحاول نرجع هكذا نعس شوية قبل من الرحله، والفطور غادي يكون عندي في الطياره. فغادي ملي غيأذن الاذان غنكون في المطار، فغادي نحاول انني ناخذ معايا الماكلة ديالي من هنايا وصافي ونوصل. انا غير غنوصل، une fois غادي نوصل لدبي ما غاديش نرتاح، مع انه الطيارة غتكون طويلة الرحلة ديال 7 السوايع، ولكن ماشي مشكله. غير غنوصل غنمشي اختي نشوف ماما، نمشي نشوف ماما وصافي. هادشي اللي كاين. المهم غادي نحط لكم هذا ويلا نشوفكم بعد، bye bye. ما تنساونيش ها من like، تشاركوا في القناه، تفعلوا الجرس. واللي تعز عليهم ماما تيقول لي حليمة عرفت شحال بنتي تقول لي في الانستغرام، واخا الصراحة بعد ما تيبقى فيا الحال، ولكن ماشي مشكله. بغيتو ماما بحال بغيتوني انا. دابا شي وحدين تيكتبوا لي في شي تعاليق ملي كنبدا نصور مع ماما، تيكتبوا لي حليمة حنا كنتفرجوا فيك على ود ماماك، بحال كيكتبوا لي حليمة حنا ما كنحملوك ما كنقبلوك ما كنحملوك ما كنقبلوك على وديت ماماك. ماشي مشكله، المهم جات غير في ماما. انا الصراحة واخا تقولوا على شي حد اخر ماشي مشكله، عندنا كنضحك معكم. يلا خلوا لي تعليق، تشتركوا في القناة الا كنتو باقي ما مشتركينش، الا كنتو كتشوفوا فيديو ديالي اول مره. وكذلك ما تنساوش من التعاليق الزوينه، رحبوا ليا بالوالده. يلا السلام عليكم، bye bye. السلام عليكم. اليوم انا رايحة المطار عشان نجيب grandmother شبعيه، ونجيبين محلة معنا كوكو، بس نخليها في السيارة. كوكو كوكو الصغيرة الزنطوط، انت cute. يلا تعالوا نروح. ودي. قلت له ودي نسقع على صحتها. بسم الله، بسم الله، الله يعطيك الخير. مرحبا بكم. هاكا رضا. سنتي معايا المطار وبعدين قلت خفتي كتروحي ليا. انتيا كاين معايا. خاصك تصور، انت خاصك تصور. الله. عياش. أعطيك واحد ماما، نعطيك كل حاجة. بحال رضا الطاجين. تنعلمك ليها. تشوفيني انا ومارا كنلعبوا بها، مارا كتعرف تلعب بها. مرحبا بك عندكم في الامارات. تقلبت الايه، تلقيتي لها اليوم انت. ايوا دابا تقلبت الايه، خاصني انا جيت نتلقى لك، شتي جيت تلقيتي ليا. وبلاتي تنسلم عليهم على احبابنا ونسول علينا وكذا. ماما شوفي السهل، الظلام الليل دابا ما كاينش الضو، ماشي كلشي ماشي مشكل. كتحل ليا نصور دابا. غنزين بنادم، نزين وجهي هو هذا. راه ما تنبانوش. كنبانو حنا وجهنا كي دايرين. لاباس عليكم؟ كي دايرين اللي خارجين على المغرب واللي داخلين؟ انا جيت عندكم في الامارات، مرحبا بيا. الله يدخل عليكم هاد رمضان بارك مسعود، الله يسهل عليكم ولا يجيبكم التيسير، شي لاباس عليكم. انا تلقيت الحليمه حلوم، تلقيت ليها، هي خاصها تلقى ليا، انا تلقيت ليها. ايوا اختي جيتي لقيتيني ما كايناش. ماشي مشكل. المهم راه الخدمة هي اللي تلقى ليا راجل بنتي وبنتي، الله يخليهم ليا، دعوا معانا الله يشافيهم والله يعطيهم رزيق، بنياتي المجموعين كاملين، الله يسهل عليهم. وصافي قول لهم بسلامه. بالسلامة. ترتاحوا ونصوروا العيال هنا. ايوا حنا جينا عندكم. شحال من ساعة رايده؟ تقريبا 8 سوايع من المغرب الليل. 7:30. وبحالتي انا دابا جايبه 7:30. تتعود جاية من ماليزيا. حنا الطيارة خرجت. حنا وصلنا بكري. سلطات عليا واحد المراة مغربية بحالي، ما عرفت مين جاية، ودارت لك الكرسي، عرفتي؟ ماشي راه انت ما كنتيش كتشكي الكرسي وكيرجع لك. كتدفعوا برجليها. ما كاينش كيدفع الكرسي، انا ماني كنت خاشي الكرسي الكرسي ديال العمر. وانا كنت خاشي رجليا في الكرسي. عطلتك. oui. يلا يلا بسلامة عليكم، تندير لكم فيديو اخر. يلا bye bye.